بالله يا توانسة، اليوم انا وين فهمت علاش ما عملناش الرقمنه 100%. مش خاطرنا نحن متاخرين ولا بلادنا ما تحبش، لا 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 لا، خاطرنا نحن جهله. نحن المواطنين خويا جهله. نحكي بجدي، راني مانيش مفدلك جملة هذايا. راهو تو هما مراعينينا ظروفنا وعارفين اللي ماناش متاع رقمنه، ما حبوش يعملوه. يا اخي ما هو رقمنو هما توا هذايا التسجيل عن بعد ولا متاع القراية به، بخلافك اللي حكيت لكم عليه في الفيديو متاع بكري كماسوات وتنابر والجو هذاك الكل حاسيلو. ثم يعملوا لك ديما partie paperasse و partie رقمنه، فهمت؟ hybride تبدا الامور. هيا يا سيدي مشيت باش نقايد صغاري، فهمت؟ باش قايد première année و préparatoire تحضيري. خويا اش نحكي لكم، اللي نجم يقيد صغاره بالنسبة لي انا لازم الناس تتصل بيه directement وتعمل له خويا CDI direct مرسم خويا يطلع من هنا من تونس. يا دي ما تنجمش، راك حاجة اقوى من المخيله متاع طاسه مخك. يا دي انا نقيد في بنتي، دخل les données نتاعك، تدخل كل شيء، من بعد يجي يكتب لك يقول لك ليه خويا نحن نقبلوا كان بالعربي وانت كاتب بالعربي. يا ودي رجعت انا قلت لعل انا جاهل نسيت الحروف اللي بالعربي نكتب بيهم كل يوم. هيا خويا نثبت نلقى الحروف الكل خويا صحاح كاتب بالعربي، ما ثم حد شيء ماهوش بالعربي اصلا. انت ال clavier كي تكتب بيه ما يدخل لك كان بالعربي، حتى كي تبدا حاط clavier français ما يخرج حتى شيء. يا سيدي كتب ليش يعاود ثبت واحد قال لك ليه يبكشي انت كان اسم الاب اللي هو انا مش موجود في المضمون، حط في بلاصتو نجوم. يا دي دخلت نثبت في المضمون بالعربي اسمي موجود، اسم الجد اللي هو الجد بابا سامحوني معناه بابا اسمه موجود، ثبت دخلت كل شيء كيما هو ما قبلوش. نحي عليا خويا بنتي هذيك préparatoire مش لازم نقيدوه، امشي première année. première année تقيد تعمل تك تك تك، ثم partie من الاول قبلوا لي شطر، الشطر الثاني قال لك توا في الاخر تعمل حفظ ça y est enregistrement والحمد لله. قل لك مثبت، تقول له راني مثبت، تعمل هكا تدخل انت خويا كمثبت باش تسجل، يخرج لك plateforme اخرى يقول لك نتاع التلميذ، تحط Gmail و numéro téléphone و mot de passe، يقول لك ليه خويا تعذر علينا التسجيل. يا ربي راني بتليفوني بديتها، من بعد بال PC، من بعد مشيت ال Publinet نطي ساعة وربع، قلت لعل PC ال Publinet متطور علينا يفهمهم، فهمت يا اخي؟ خويا ما فهمهمش وانا ما فهمتهمش وما فهمناش الرقمنه، رجعونا للوراق يا خويا. انا قابل نعطي timbre وماس وخويا ونمشي للمكتب بالضبط ونعملهم الكل، يزيونا من الرقمنه. نسيت هذا قال لك جديد يا خويا، رجعونا للقديم، كل القديم كيفه نحيوه نحيوه، ما نحبوش رقمنا خويا، خلينا تنبر وماسوات. شنو هي العذاب هذا؟